الفيديو الواحد اللي هو ظهر فيه ناس المدرعات، كويس؟ فبلاش يا اخي النفاق يا اخي، خليك عندك مصداقية بنفسك ومع الشعب، تمام؟ فانتوا ما تكذبوا يا اخي، انتوا بتمشطوا مناطق سيطرتكم دايما، مالكم؟ تمشيطكم ده كيفه؟ تمشيط بنات ولا شنو؟ لو بتعرفوا مشطوا تعالوا، بتعرفوا الاشاوس وين قاعدين. انتوا كان تلحقوا محل الشرطة، تصوروا من هناك محل شرطه جبرة عشان تشوف التمشيط اللي الله من الله خلقك ما شفته كيف ذاك. Jack Sparrow. السلام عليكم ورحمة الله، ادخلوها بسلام آمنين. السلام عليكم. جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إذا قلنا الله أكبر. بالنسبة لللايفاتي المرتزق، اتحديت وقلت يجيك في جسم جبرة. نحن الآن داخل جسم جبرة. قلت لو رجال نصل لك الجسم، نحن الان في الجسم. دي حجاباتهم. درينا الجماعة، والجماعة كانوا قاعدين في الجسم، الدنيا زايدة انجغموا. اتحدانا نجيب في اي حتة، والله احنا بالماسوره ننقل لك، مش نجيب في جسم جبرة. الجسم عملنا فيه ارتكاز. انت قاعد محلك. ملاحظ لا ايد عامة خفيفة عشان ما جيت تكبير يا ذاته خلاص. الرسالة لاخونا الرياض يقول لهم احنا الان داخل جسم جبرة. الله اكبر. مع غير المتمردين ده كانوا متخذينه مغر العمليات في جبرة. دي حجاباتهم ما حمتهم مننا. دي ملاحظهم يا جماعة، دي ملاحظهم. كويس؟ والله يا عظيم احنا لباس حميتي نمرق له، لباس حميتي نطلع له، نديك درة متينة ذاته زي ما قال الجيش. ده جسم جبرة. جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا. الله اكبر، نصر من الله وفتح قريب. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر.